السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعكم رزق الكولومبي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم شرح على شوديار نوفا فلوريدا ديال فيس ايطالي. كاين اللي يجي على روسيا، كاين اللي يجي على ايطاليا، بصح تقريبا يجوا كاع كيف. هذا في 40000. كاين اللي يجي الفاز اكسبون تاعه، هذا 40000 يجي الفاز اكسبونسيون تاعه من جهه الحيط. ما شاء الله. كاين لي موديل وقيله في 32 يجي ثاني الفاز اكسبونسيون تاعه في الجنب، اللي وريتها لكم الخطره اللي فاتت وقيله 24 يجي الفاز اكسبونسيون تاعه من قدام. هذاك اسمه حقا فيغا وقيله فيغا واه. هذا ديال فيس ما شاء الله، شودير ما شاء الله نوفا فلوريدا من شركه راهي يجيبها شركه عشالي تيام شركه عشالي، نفس الشركه. خير ان شاء الله ما شاء الله. هذا يجي ايشونجر، يجي فيه الايشونجر. قلت لك شركه عشالي هي اللي تجيبه. المانو تاعها شو كيجي داير هنايا، يجي لي بوطون تاع الشوفاج هذو اللي تزيدو ونقصو، هذو تاع السانيتير اللي تزيد تنقص. فيها هذه تطفي، والرمز تاع الرادياتور تشعل الرادياتور، والرمز تاع السانيتير تبغي تخدم سانيتير واحد، تبغي تخدم شوفاج واحد، تبغي تخدمهم في زوج، تبغي تطفيها 3 خطرات. هذه دير لك ريست كاش ايرور، وهذه تدخل في البروغرام تاعها. غير ماشقاش تروحوا لهذه فيها بزاف لي بروغرام. لابا تروحوا تشوفوا لي بروغرام، تدخلوا للكاتالوج تاعها تسيبوا فيه كاع لي زيرو تاعها، كاع المشاكل تاعها كي ديروا بتحلوهم. وكي دير بعدين بتبدل لها البروغرام ثاني، تبغي تخدم تبغي تخرب لها في البرامج تاعها. هنايا الديبار تاعها يجي منا، باش واحد يبغي يدير الشودير الديبار تاعها يديرهم بلي نورم. الديبار تاعها يجي يزيد المحامي، يزيد الغاز، ويزيد الماء بارد، ويزيد الروتور. كاين لي موديل كيما هكا في لي مارك اخرين. الفلتر مانيتيك هذا نجمو تقلبوه، انا درت شي كيما هكا، تنجمو تقلبوه تقلع هذا الفلتر مانيتيك تاع انرجيكال وقيله، تقلع هذا البوشون ترجعه منا وتقلب شغل فيت تديره واقف. انا ما الوضعيه اللي غادي نركبها بها ما غاش تساعدني ديك الطريقه. هذا الفلتر مانيتيك تاع شركه انرجيكال، دوك ندير لكم عليه فيديو شرح. نبداو كيما قلت لكم. انا نبغي نبغي نعاود التكرار باش تفهموا غايه. هذا الديبار، هذا الحامي، يزيد الغاز ويزيد البارد ويزيد الروتور. الروتور دا يجي البومبا نحلوه ونشوفوا الرومبريساج منا. الجماعه اللي ما يعرفش يديروا الرومبريساج هذه دائما ديروا بيني في الشودير من تحت، من جهه الجهه البارد تحلها تتعمر هذه وتعاود تبلعها، مش تخليها محلوله تيولي يصير لك ترطق لك السوباب. ها هو السوباب يطرطق لك هنا، وهذا من تاع الفيدونج، هذا تاع السوباب الماء الزايد ينتقاس هنا، وهذا تاع الفيدونج. دونك نفتحوها ونعاود نرجعوا لكم. هذه هي مفتوحه كيما هكا. هنا واحد يبغي يتفقدها ولا كيما يبغي يخرب ولا يحلها يشوفها. الروتور تاعها تاع الروس ما تجيش، تاع اللي يجي مع من روسيا البومبا تاعها ما تجيش ويلو، تجي راحت لي ماركه اخرى ميمواري تروح لي بزاف، ما تجيش البومبا كيما هكا ويلو. تقريبا تجي كيف كاين اللي يجي فيها الفاز اكسبونسيون في الجنب، وكاين اللي يجي الروتور ها ولا البلوك تاع الغاز ولا لا 23 فهايله. فيها الايشونجر، هو الايشونجر لا بلاك ايشونجر هذه تاع الاينوكس اللي التاليه راهي حاميه ماشي باين دخل يدي، والفاز اكسبونسيون جاي موراها، ولا هذه تاع الغاز يطلع قالك ما تبقاش تشوه، راه ديجا معلمين لكم ما تبقاش تشوه. الكابتور دي بي ها ولا يقرا كي تحل التسباله يتحرك، يعطي اللورد الكارت باش تقلب لا 23 تقلب وتولي تحمل لك الماء في الايشونجر. هذه كي يكون مبلوكي ما يدير لك لا ايرور لا والو. هذا ولا يكون عندها بروبليم ولا هذا غير هذه يقلعها ينقي هذيك هكا، يحبس غير الماء بارد وصاي يخرب فيها ويعاود يرجعها ولا يبدلها كاع. صاي الاخر تاع الغاز طلعنا الاخر فوق صح. هذه هي اللي بغى يركب ترموستا امبيونس، هاي الخيطان تاعها راهم متلاقين تما. يركب ترموستا امبيونس سون فيل ولا بالفيل، يركبها في الدار ويريقليها على درجه الحراره اللي باغيها. هذه هي الشرح الاسود ديال نوفا فلوريدا. طريقه التشغيل باينه بلي هي اون. كي نديرها هكا درتها سانيتير، ندير خطره درتها شوفاج، ندير خطره هكا نديرها شوفاج وحدها، نديرها هكا طفيتها، نزيد خطره 2 خطرات نديرها سانيتير وشوفاج. بدنا ريقل التمبيراتير
هذه 40 انا نديرها 75، كنت دايرها 75 من البارح من الصباح اللي شاعله. وسانيتير الماكسيموم تاعها 57. البروغرام قلنا ما تدوروش به، هذه ديال الكريست كاش ايرور ولا ديال الكريست. من تقلع على بريز الاحسن زعما نصيحه في سبيل الله، من تبغى تطفوها ما تطفوهاش منا من انا غادي نطفيها. شوف شعلت لافلام طفيها هكا درتها اوف وقلعت لابريز. كي نعاود نركب لابريز شوف شنو غادي دير لي. حبست دير لي سي اش ا تفيريفي الفوق البريسيوس طال البوبينه اللي محلوله ولا مش محلوله هكا تفيريفي كاع روحها من بعد تقلع. فيريفات البومبا فيريفات الغاز فيريفات كلشي وقلعت. ديمارات تقعد شويه وديماري خاصها كنت من طفيتها البريل اللي كان شاعل باش ما يقلعلكش تمتم. هذه هي النوفا فلوريدا. الطريقه تاعها تاع التشغيل تاعها سهله ماهله. غادي كي تخوى لك ليكوي غادي تطفالك اوتوماتيكمون، غادي تولي في الزيرو تحت الان تحت الخط الاحمر هذيك تطفالك. هنا ماما تمشى ب 0.8 فوق 0.8 تحت فوق تقلع لك فوق عند الخضراء. صاي عمرها في ما بين الان والدو انت عمرها 1.5. غادي هذيك البومبا ما تقلع. شو البومبا ما قلعت دوك نطفيها تحبس البومبا تولي ليكوي تهود شويه تاثر شويه المانو تاعها ماش ستابل. هذه هي طريقه التشغيل تاعها سهله ماهله. دوك تحبس البومبا ما تحبش تمتم. والاحسن اني نقول لكم ديروا لها ريغيلاتور دو طونسيون ولا بروتيكتور دو طونسيون باش كاع يقوى تريشينتي ولا ينقص ولا يطفى ولا يروح ويجي ما يصير لكم ما ياثرش عليها ما يضيعهاش. حنا عندنا مشاكل تاع تريشينتي في البلاد هنا يروح ويجي بروبليم عارفين مشاكل كبار. هاي حبست هاي ليكوي هودت شويه شتها ونعاود نشعلها عاود طلعت تخرج شويه خاطر من ما يبرد ثاني تهود بصح هي هالك هي تزغد من لابومب شكيت بلي تاثر على المانو. قلت بالك عيب في التصنيع ولا عفسه ولا بروبليم ولا خاطر المانو ديبريشن لاصق مع لابومب. هذا جوج خيطان بيضين لاصق مع ثما. سو بابا ما وريتها لكمش هذيك السو بابا الحمراء هذيك كي تدورها تخوي منها وهي ثاني تطرطق كي تضيع تولي تقطر لك تولي تخوي لك. هذه ثاني من خاطر شي يحكمها جلخه ولا تحكمها من داك اذا كانت زعما جديده تحكمها جلخه ولا من تطرطق تقعد تخوي تقطر لك بشويه. هذيك زغاده تعاود تبلع ولا كانت خاسره بدلها. مانو ديبريشن عندها كود ايرور تاع هذاك لا سوبا في مانو ديبريشن واحد السوبا. الا شعلت لافلا مانيش باغي نحل لكم بوردو شو نحلو نشوفو جبت عليه فيس ولا ماش باين نحله نوريكم عليه. هو ماشي معقد زعما حاجه سهله ماهله. ركب ونوض ما تبقاش تخرب شي ولا كيتخدم الطلاسيو تاعك. نصيحه في سبيل الله الناس كاع اللي راهم يخدموا كيما ما تخليش الحيه موراك تسير وتبربيج وتغربيج. خويا ما نقدرش نعاود نفيريفي ونعاود نزيف لي راديتور ونعاود نواسي. خدم خدمه ضربه واحده وركب ومن بعد كي تبقى كفويت صغيره تبلع الديبار والروتور وتقلع غير راديتور تعاود تزيرها وتسقمها وتريقليها. ماشي ديرهم لي انا بلا تيفلون ومن بعد نولي نعاود نقلع ونعاود نركب ونعاود. خاطر هذه خدمه ماشي تاعي، خدمه تاع واحد اخر راني كملتها ما كملتهاش على الكونتريشو ديال كي يطلق في الراديتور شفتهم كاع تما ما كاش كاع تيفلون شفت تروحي قالك على الراديتور نبدلهم. هذه حاجه خطيره ما نقولها لكمش. هيا ركبناها ما شاء الله هايله. هذيك 40000 السعر تاعها والله ما على بالي تو كيجي شخصيا ونديرها لكم في التعليقات في لي كومونت. ركبنا لها فيش مانيكا ولا ما شاء الله. طريقه التشغيل تاعها ما تروحوش حاجه اخرى كيما راني نقول لكم. كي الاولى من تركبها غادي تكتب لك او 04 خاص رخاوي. وقبل ما تنوضوا لاشو دير تلقى الغاز خليه بيرجي هنا خرج شويه تاع الغاز وعاود ركب وخليه. هي غادي ما غاديش تقلع تمتم غادي تبيرجي الغاز غادي تقرا بلي كاين ضغط تاع الضغط بلي كاين ضغط قطره التيوت يكون فيهم الهواء. هي تدير تبيرجيه تقيسها الفوق في البريلات. قطره صرات لي قلب دارت لي ديكا هذا هو اللي بيرجي غاز تقيسها فوق البريلات. هي تحجر الفوق وتقيسها هي. ايوا كي يلحقها الغاز تقلع لك نورمال. هذه هي شغل ديال نوفا فلوريدا. ما تنسوش ديروا لنا ابوني وتفعيل الجرس. وكاش حاجه ولا خويا نزيد فكروني بها نقول لكم عليها. هي ما شاء الله يعطوكم فيها ضمان وقيله 3 سنين ولا عامين ولا 5 سنين والله ماني عاقل. المهم 5 سنين يجي التكنيسيان يشوف الخدمه كي راكبه شوف ما كان لا فويت لا كلشي مريقلي تمشي انت تركبها لا وسب الميسيل والحيه وفيضانات بعد يعطيك كارانتي باين بلا غادي تمشيها الماء غادي تحرقها انت ويحيج. خدمه شابه ركبها نيشان يعطوك كارانتي. راني نقول لك يعطوك كارانتي حتى ل5 سنين. ربي يحفظكم وتشدوا ابوني وتفعيل الجرس.